السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا لو كور ديالنا بالنسبة للثانية بكالوريا بالنسبة لمادة الفيزياء. الوغ اليوم غادي نشوفوا واحد الحاجة ضرورية واللي كتحط بزاف في ليكزام، وهي لا طونسيون، حيت كتكون عندنا واحد لو كود بالنسبة للطونسيون كنطبقوا لا غولاسيون ديالنا، وهذه كتحط بزاف بالنسبة لليكزام عند البروف. الوغ هذا الروماك سي سامبل. لا فيتاس دو بروباغاسيون de un cours dépend de la masse linéaire de sa tension. Si simple بهاد la relation fondamentale V égale G derrière T مقسومة على nu. Alors c'est quoi ça? V c'est la vitesse de propagation, T وهي la tension, nu وهي la masse linéaire. Si simple. Alors اليوم خاصنا أننا نضبطوهم ونفهموا كيفاش أننا نطبقوهم في ليكزيرسيس. Alors أول حاجة وهي الانيتي، الوحدات. يعني أنا خاصنا نضبطو الوحدات. كنعرفوا ان تي بنيوتن، فكنعرفوا ان الوحده ديال نيو وهي الكيلوغرام، الكيلوغرام بار مول بار متر، كيلوغرام مقسوم على المتر. الوغ افيك نسينا ما كتبناش هذه سي غولاسيون حتى هي فوندامونتال ضروري اننا نفهموها. افيك نيو ايغال لا ماس مقسومه على الطول ديال لو كورد. الوغ لا ماس كنعرفوها ان اليونيتي ديالها وهي الكيلوغرام، وهذه سي المتر. داكشي علاش قلنا كيلوغرام مقسوم على المتر كيعطينا بالنسبه للوحده ديال النو اللي عندنا هنايا كيلوغرام مقسومه على المتر. لا فيتاس سي سامبل المتر بار سكوند. الوغ دابا باش نفهموا هادشي ندير واحد ليكزومبل عفوي هكا. ندير واحد ليكزومبل، نقولوا حنا بحال هكا في ليكزومبل حنا نحاولوا اننا نلخصوا هاد ليكزومبل، لي دوني نحطوهم اون ديريكتومون بلا ما نكتبوا كذا. الوغ اون ان كود كذا نقولوا انه طلقنا في واحد اللحظه تي اس ايكال زيرو، يعني ان المنبع تي اس كتساوي لنا زيرو سكوند. ثاني حاجه نقولوا ان عطينا الطونسيون، نقول اكزومبل عطينا الطونسيون شحال كتساوي، نقولوا عطينا في ليكزارسيس طونسيون كتساوي 1 نيوتن. اكزومبل نقولوا حنا عطينا لا فيتاس ايكال 4 مول بار سكوند. الوغ نقولوا حنا عطينا هاد لي دوني هذا وقالنا في ليكزارسيس كالكولي اكزومبل كالكولي لا ماس. نقولوا حنا ام لا ماس سي بيان. نقولوا حنا اننا قالنا كالكولي لا ماس دو كورد. سي كوا سا ام سي لا ماس دو كورد. الوغ حنا باش اننا نكالكولي لا ماس دو كورد حنا نقولوا عطينا رسم ميبياني ديال هاد لو كورد هذا، ديال هاد الحبل هذا، نقولوا عطينا رسم ميبياني باش نقدروا نجبدوا ال طول. الوغ حنا نقولوا ان عطينا رسم ميبياني، عطينا اس بحال هكا وعطينا هكا، نقولوا حنا بحال هكا وداير واحد بحال هكا وداير هكا سي بيان. الوغ نقولوا حنا ندير هكا هنايا سي بيان. نقولوا 0 1 2 3 4 5 اي 6 سي بيان. الوغ اول حاجه باش نجبدو حنايا لا ماس، حنا قلنا لا ماس كيفاش نجبدو لا ماس؟ خاصنا نجبدو ني باش نلقاو لا ماس. باش نجبدو ني خاصنا نطبقوا لا غولاسيون اللي عندنا. الوغ يعني عندنا في، الوغ هكا كتكتب البروف، كتكتب لو في ايكال جذر ديال دي مقسومه على ني. شوف راه البروف في الكور اما يحط لك تي اما اف على حساب قالتو، يعني ان تي راه هي اف سينا طونسيون راه نفس الرمز صافي. الوغ عندنا ايكال، حنا اش بغينا حنا هاد نيو هادي نجبدوها. كيفاش نديرو؟ نضربو هنا او كاري وهنا او كاري، نضربو او كاري هنايا وهنايا او كاري سي بيان. الوغ عندنا جذر بوزيتيف و لا فيتاس بوزيتيف، يعني ضربنا او كاري ما يوقع لنا والو. الوغ امبليك هنايا عندنا في او كاري تولي لنا في او كاري كتساوي لنا شحال؟ في او كاري كتساوي لنا شحال؟ هاد الاو كاري غادي يمشي لنا غادي يطيح على الجذر، اش غادي يبقى لنا؟ غادي يبقى لنا تي مقسومه على ني سي بيان. الوغ حنايا بغينا نو، يعني ان نو شحال كتساوي لنا؟ الوغ شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا تي مقسومه على جبنا في هنا وجبنا نو هنا سي سامبل. جبنا نو هنا هاي في هنا عفوا هنايا في او كاري، جبنا في او كاري سي بيان. ها هي لا غولاسيون ديالنا. دابا حنا لقينا نو افيك نكتبو لو بروف هكا افيك زعما راه عارفين حنا لا غولاسيون ديالنا حافظينهم ضابطينهم. نو كتساوي ام بارابور ا ال سي بيان. الوغ ام مقسوم على ال اوني
سي سامبل. اش غنجيبو بلاصه هاد نو هادي، اش غنعوضو؟ غنعوضو ام مقسوم على ال، يعني تعطينا ام مقسوم على ال شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دي مقسوم على في او كاري. الوغ حنا بغينا ام، لا ماس ام كتساوي لنا ال في دي على في او كاري. سي سامبل. نديرو ابليكاسيون نيميريك، نطبقو ال هي طول الحبل. شحال هو طول الحبل؟ طول الحبل هو الطول الكامل. ما كاينش شي بعض التلاميذ كيحط لك طول الحبل هو 4 متر، نقولوا حنا نسهلوا علينا الوحدات. هنا ديما ركز على الوحدات، هنا خاصها تكون المتر. الا كانت سنتيمتر مليمتر اكسيتيرا خاصك انك انت دير لها واحد تحويل، صافي تحولها للمتر. الوغ هنا كاين بعض الطلبه كيحطوك هنايا زيرو يعني كيحطوك 4 متر. لا، خاصك تحط الطول ديال لوكورد كامل، ديال الحبل كامل صفر 1 2 3 4 5 6، يعني خاصك تحط 6. هنا نحطو 6. الوغ 6 فوا 6 بلا ما نحطو الوحده سي المتر، بلا ما نحولو فيها. تي وهي عطيها لنا في لي دوني، تي كتساوي لنا 1 نيوتن، ما حتى هي ما غاديش نحولوها. الوغ خاصكم نتوما تعرفوا التحويل ديال النيوتن، الوحدات باش كتحولوهم، المتر سيغرا، السكوند كيفاش كنحولوه اكسيتيرا، باش انك انت ما تضيعش في ليكزام. شي حاجه بسيطه بحال الوحدات ما خاصكش تضيعها، لان الا غلطتي في الوحدات غادي يضرب لك البروف على كلشي. الوغ 6 في 1 مقسومه على لا فيتاس نحاولوا عطيها لنا هي 4 متر بار سكوند، يعني ما نحولوها ما والو، يعني 4 او كاري. سي سامبل. وغادي تعطينا بالكيلوغرام. كيلوغرام علاش؟ لان متر، لان لا ماس خاصك كنعرفوا الوحده ديالها يعني بالكيلو غرام. الوغ هي 6 في 4، 6 مقسومه على 4 او كاري. الوغ نتمنى انكم فهمتوا كيفاش جبدنا هاد لا ماس هادي باستخدام لو غولاسيون اللي عندنا. بالنسبه لهاد الغولاسيون راه ماشي بوحدها اللي كاينه اللي كتطبق عليها بالنسبه لهاد الطونسيون هادي، راه كاينين بزاف، كاين شي 3 اكزومبل، ولكن هذه هي اللي كنطبقوها، هذه هي اللي كتكون عندكم في المقرر. هذه خاصك تحفظها، هذه ما كيعطيكش البروف لي دوني في التمرين، ما كيعطيهالكش، ما كيعطيكش هاد لي غولاسيون هادي. اما بالنسبه غنكتبوهم انا بالنسبه لهاد جوج حالات الاخرين كاينين بعض التمارين كيعطيهم لك، ولكن كيعطيك لي دوني، كيعطيك هاد لي غولاسيون هادي بلا ما تحفظها. الوغ حنايا نكتبوها باش انك تفهمها. نكتبو نحيو هكا. الوغ كاين عندنا ليكزومبل الاول وهو السيرفاس بالنسبه للضوء، بالنسبه لسطح الماء. نكتبو هكا اون دي على هكا على surface de l'eau. Alors la relation fondamentale ديالها ديال لا فيتاس سي سامبل. اللون الاخضر هكا في نديرو هكا لا فيتاس اش كتساوي لنا الجذر ديال جي فوا اش. سي بيان. جي وهي شدة الثقالة، اش وهي داك العمق ديال داك اللي كندرسو حنايا. غنشوفو كيفاش هاد اش هادي جي الوحدة ديالها شي سامبل، نديرو هكا جي الوحدة ديالها هي نيوتن في كيلو غرام موان زان، ولا ما متر فوا سكوند موان دو. صافي. بالنسبة لاش وهي الوحدة ديالها اليونيتي ديالها اش اليونيتي ديالها وهي ام متر. سي بيان. هنا المتر فوا ام موان زان، هنا الكيلوغرام موان زان، هنا المتر. سي بيان هي هاديك. الوغ غنشوفو شكون هي اش اكزومبل. عندنا واحد هكا، عندنا هذا هو واحد الاناء بحال هكا، حنا كندرسو الموجه اللي عندنا الفوق على سطح الماء، هذه هي الموجه اللي على سطح الماء. صافي. اش هو هذا الارتفاع هذا هو اش. صافي. الوغ سي بيان نمحيوها. الوغ نشوفو هادي ماشي مهمه ماشي مهمه عندكم، يعني المهم انكم تفهموها صافي، لان الا جا عطاكم كاع في التمرين كيعطيك هاد لا غولاسيون كيكتبها لكم. الوغ كتكون في ليكزام بزاف كيعطيك بحال هاد لا غولاسيون كيكتبها لك في ليكزام، وكيعطيك اش وكيعطيك في كيقولك جبد جي، ولا كيعطيك جي وكيعطيك اش وكيقولك جبد في. سي سامبل. انت الغولاسيون عندك مكتوبه في التمرين، كتعاود وصافي، ما كتحفظ ما والو. سي سامبل. كتكون في ليكزام هادي حتى هي
ناسيونال. اوندي بحال هكا، اوندي ديال سونور اون غاز، صافي. الموجة الصوتية بالنسبة للغاز سي بيان، الموجة الصوتية سي سامبل، حتى هي في، حتى هي كيعطيوها لكم في على جذر غاما فوا بي فوا هو، ندير هكا هو، سي بيان. غنشوفو بي شكون هي، بي هي البريسيون، صافي، هادي هي البريسيون. غاما وهي لا ماس فوليميك، الكتلة الحجمية. بي وهي البريسيون وهي الضغط، هذه الكتلة الحجمية. غاما وهي كونستونت، غاما نديروها هنايا، غاما كتكون عندنا كونستونت ثابتة كتساوي لنا 1,4 يعني 1,5 بالنسبة لغو هي لا ماس فوليميك، حيت كتسمع لا ماس فوليميك يعني الماس مقسوم على الفوليم، يعني نكتبوها هنايا كتسمع ماس فوليميك يعني غو شنو كتساوي لنا، كتساوي لنا لا ماس مقسوم على في، على فيتاس، على الفوليم. سي بيان، لا ماس مقسوم على فوليم، سي بيان. الوغ غاما 1,4. الوحدة ديالها، الوحدة ديال هادي سي باسكال، عقل. بالنسبة للبريسيون الوحدة ديالها باسكال. غاما هي كونستونس 1,4. غو الكتلة الحجمية الوحدة ديالها هي الكيلو غرام فوا المتر موان 4 موان 3 عفوا. الوغ هادو هما لو غولاسيون جوج اللي كيتعطاو في ليكزارسيس، كيتعطاو بحال هاد الغولاسيون هادي كيكتبها لك بلا ما تحفظها، ولكن هاد الغولاسيون هادي ما كيكتبلكش. هاد لو غولاسيون هادو انت خاصك تحفظهم، هادي وهادي خاصك تحفظهم. هادو كيتعطاو عندك في ليكزارسيس ولا في ليكزام. الوغ نتمنى راكم حطموا الباق، نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي. نشوفوا البارتي الاخرى شنو كتقول. الوغ بالنسبه لهاد البارتي هادي نشوف واحد الحاجه ضروريه وكتحط بزاف حتى هي في ليكزام. الوغ وهي لو روتار تومبوريل. الوغ لو روتار تومبوريل سي سامبل، وهو واحد لو روتار دو ان بوين ام بريم باغ رابور ا ان بوين ام، يعني الروتار هي المده الزمنيه اللي بين هاد دو بوين. هذا سي سامبل، هذا هو التعريف بسيط بزاف. ولو غولاسيون اللي كنخدموها وهي طو ايكال المسافه لا ديستونس ما بين ام و ام بريم، و لا سيلوريتي اللي عندنا لا فيتاس ديال هاد الكود اللي عندنا. الوغ سي سامبل. الوغ كما كنشوفوا اما عندنا دو ميثود باش نجبدوها على حساب لي دوني اللي عطيك البروف. تصور ان البروف عطيك المده الزمنيه، هنا عطيك اكزومبل تي، هنا في اللحظه تي ام، عطيك تي ام كتساوي لنا 2 سكوند، وعطيك في هاد اللحظه هادي تي ام بريم كتساوي لنا 4 سكوند. سي بيان، قال لك جبد لي طو غير بدلات هاد جوج معطيات اللي عطينا، هاد لي دوني اللي عطينا نجبدو هاد لو روتار تومبوريل. سي سامبل، كنعرفوا ان الروتار تومبوريل وهي المده الزمنيه الفاصله ما بين هاد دو بوين هادو، ما بين بوين ام و ام بريم. الوغ كما كنشوفوا هنايا نديرو هنايا طو بحال هكا ايكال تي ام بريم موان تي ام، هي 4 موان 2 ايكال 2، الوحدة سكوند. سي بيان. الوغ حنا درنا واحد البيرتورباسيون، درنا واحد التشوه. حيت درنا واحد التشوه، هاد التشوه هذا كينتشر بروباغاسيون، صافي كينتشر. حيت كينتشر ما كيوصلنا لهاد البوين ام، حيت كيوصل فهاد البوين ام كيوصل فواحد اللحظه، فواحد لا مومون تي ام ايكال 2 سكوند، صافي كيوصل فواحد اللحظه 2 سكوند. زاد انتشر هذا وصلنا فواحد اللحظه اخرى ام بريم 4 سكوند. حنا بغينا نشوفوا التاخر الزمني ما بين هاد دو بوين هادو ام و ام بريم، وهي المده اللي استغرق في هاد دو بوين، يعني وصل في 2 سكوند، وصل هنا في 4 سكوند، يعني ما بين هاد دو بوين شحال 2 سكوند. سي سامبل، هذا هو التاخر الزمني. الوغ كاينه غولاسيون اخرى، الا ما عطاناش تصور البروف ما عطاكش هاد لي دوني هادو، تي ام كتساوي 2 سكوند، تي ام بريم كتساوي 4 سكوند. عطاك لا فيتاس، نقولو اكزومبل عطانا لا فيتاس في ايكال 1 متر بار سكوند، صافي.
عطانا لا فيتاس، عطانا لا فيتاس وصافي. ما عطاناش هادو نحيو نقولو حنا ما عطاناش هاد المده الزمنيه. يعني خاصنا نخدمو هاد لا غولاسيون هادي. يعني طو نكتبوها بحال هكا. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ام على ام بريم، المسافه ما بين ام و ام بريم، مقسومه على في على سليغيتي. ام بريم هي المسافه الفاصله بينها جوج، ام بريم شحال بيناتهم؟ واحد جوج. نديرو اكزومبل بالمتر باش نسهلو على الحساب. واحد جوج يعني جوج متر مقسومه على السرعه اللي قلنا. السرعه اللي قلنا شحال هي واحد ملي سكوند، يعني تعطينا جوج مقسومه على واحد هي دو سكوند. سي بيان. حنا لقيناطو بجوج حاجات يعني على حساب لي دوني. عندنا جوج حاجات. الى عطانا المده الزمنيه كنخدموا لا ميثود الاولى. عطانا لا فيتاس كنخدموا لا ميثود الجوجه. سي سامبل. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. نتلاقاو في درس جديد ان شاء الله بالنسبه للفيزيك. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.